السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا في قناة خوكانا. اليوم بغينا نهضروا على واحد الموضوع مهم جدا لجميع المغاربة، خصوصا في هذه المرحلة ديال الشتاء اللي الناس كيمرضوا فيها بأمراض الزكام. فرنسا قامت بمنع حوالي 11 نوع ديال الأدوية، منعتهم بصفة نهائية أنهم يتباعوا في الصيدليات أو يستعملوا. علاش؟ لأن هذه الأدوية هذه عندها مضاعفات جانبية جد خطيرة، وهذه المضاعفات هذه كتوصل للسكتة الدماغية، ارتفاع حاد في الضغط الشرايين، في الضغط الدموي أي الطانسيون، واضطرابات القلب والأوعية الدموية. هذه الأدوية كيف ما قلنا كتستعمل ضد الزكام، وبالتالي فإنه وجب التنبيه منها خصوصا في هذه الفترة هذه، لأنها باقا كتباع في المغرب. والسؤال الذي يطرح نفسه: لماذا ما زال كتباع في المغرب مادام أن فرنسا أكدت على أن هذه الأدوية عندها مضاعفات جد خطيرة تصل إلى السكتة الدماغية وارتفاع حاد في الضغط الدموي؟ أول حاجة نشوفوا هذه الأدوية هذه شنو هي. هذه الأدوية هذه كتباع في الفارماسيانات المغربية، وهي 11 نوع ديال الأدوية. كاين هاد نيوكوديون فيه سيرو، فيه كينات، وكاين هاد كولودوكس اللي هو عبارة عن بخاخ او طشطاشة اللي كدار في الحلق. كاين هاد ميكسول اللي هو عبارة عن سيرو. كاين بيزولفون اللي هو عبارة عن سيرو او كينات كومبريمي. وكاين غيماغريب، غينادفيل، دوليريم برو، نوروفين، وكاين هاد هيمكس، وكاين هاد دوليريم. هاد ال11 نوع باقيين لحد الان كيتباعوا في المغرب. السؤال الذي يطرح نفسه: لماذا باقيين كيتباعوا في المغرب مادام ان فرنسا اكدت، سحبتهم من الاسواق واكدت انهم كيتسببوا في مضاعفات جد خطيره على صحه الناس اللي كيستعملوهم؟ قال لك سيدي، حسب التقرير اللي دارته احدى الصحف الالكترونيه، قال لك سيدي انهم سولوا احد المسؤولين اللي هو المدير ديال مديريه الادويه والصيدله، جمال توفيق، على هاد الشيء هذا. قال لهم: الادويه التي يتم الحديث عنها منها ما يسوق في المغرب منذ ما يقرب 50 سنه، ولا يمكن ان نتبع قرار السلطات الصحيه في فرنسا لاي قرار تتخذه، لان للمغرب مصالحه المختصه التي تقيم الادويه وتقرر اذا ما كانت تشكل ضررا على صحه المواطن ام لا. بمعنى ان المغرب عنده المختبرات ديالو، وهي اللي غادي تقرر ان هاد الدواء هذا واش كيضر المغاربه ولا لا. وقال لك سيدي انهم ما غاديش يعتمدوا على المختبرات ديال فرنسا اللي قررت هاد الشيء، وانهم هما اللي غادي يقرروا على حسب المختبرات ديالهم، على اساس ان المختبرات ديالنا عندها نفس الكفاءه والجوده اللي كاينه عند المختبرات ديال فرنسا. اضافه الى هذا التحاليل، كاين انواع ديال التحاليل بحال التحاليل ديال امراض السرطان اللي كتمشي دير التحاليل هنا في المغرب تيقول لك وتسنى نصيفطوهم لفرنسا عادي تجي النتيجه، وفي الاخر تقول لي ان ما يمكنناش نعتمدوا على ديال فرنسا لان عندنا المختبرات ديالنا. هذا واحد، هذا شيء غريب، هذا شيء عجيب. اللهم الا اذا كنت انت اخي المواطن تؤمن على ان المختبرات ديال المغرب احسن من ديال فرنسا، في هذه الحاله ممكن انك تشري هذه الادويه وتستعملهم. وشنو قال سيدي؟ شوف اسمعوا مزيان شنو قال. قال لك سيدي على انهم داروا اجتماع، وبعد قرار منع تلك الادويه في فرنسا اجتمعوا، اللي هي مديريه الادويه والصيدله اجتمعت وقامت بتقييم الوضع ومراجعه وتحليل تلك الادويه، ووجدت انه ليس هنالك داع لسحبها من الصيدليات. ما كاين حتى شي مشكل، لان حتى واحد عندنا ما تشكى او لا حتى واحد ما تبتاتش، يعني مثلا شي واحد مات بالسكته القلبيه، فبطبيعه الحال ما غاديش نلقاو في الجسم ديالو مكتوبه ولا في جبهته راه هاد الدواء هو اللي تسبب لي في هاد الشيء هذايا، في هاد المرض هذا. ما علينا. قال لك انه ليس هناك داع لسحبها من الصيدليات ما دام كتدخل لهم الفلوس وكل شيء هاني. في المقابل تاخذوا واحد الاجراءات. شنو هي الاجراءات اللي تاخذوا؟ الاجراءات تتمثل في منع وصف الادويه الممنوعه في فرنسا للاطفال، وضع حدود لاستعمالها مع التشديد على عدم بيعها للمرضى،
دون وصفة طبية، فضلا عن تضمين تحذيرات واضحة حول الأعراض الجانبية. يعني اللي بغاو يقولوا أنهم القرار اللي خداو هو أنهم غادي يمنعوا هاد الأدوية على الأطفال، وتاني حاجة هو أن غادي يمنعوا أن هاد الأدوية تباع بلا رخصة طبية، يعني بلا ما يعطيك الطبيب لوردونونس، يعني ما يمكنش تمشي للفارماسيان ويعطيوك الدواء. وثالث حاجة هو أنهم غادي يكتبوا في هذيك الورقة اللي كتكون مع الدواء، غادي يكتبوا فيها باللي راه هاد الأدوية عندها مضاعفات خطيرة وممكن تؤدي للسكتة الدماغية وارتفاع ضغط حاد في الدم. واش هاد الإجراءات هادو اللي اتخذتو ما كتبينش على ان هاد الادويه فعلا خطيره؟ ملي غادي تكتب لي انت في هذيك لا نوتيس، هذيك الورقه اللي كتكون مع الدواء، غادي تكتبها بخط صغير وبالفرنسي، وكتعرفوا ان المغاربه ما كيقراوش الورق اللي كيجيو مع الدواء اولا، وثاني حاجه الاميه قليل اللي الناس ما كتفهمش الفرنسي، وثالث حاجه كتعرفوا على ان المغاربه كيشريو الدواء من الفارماسيانات من غير ما يمشي للطبيب. هذا اعتراف منكم ضمني على ان هذه الادويه هذه خطيره ومضره، ولكنكم لا تريدون التضحية بمصالح اللوبيات ديال الصيادلة ومصالح ديال اللوبيات اللي كتبيع الأدوية، وكتفضلوا أن ديروا صحة المواطنين في خطر. على أي حال هذا الشيء ولفناه في المغرب وماشي شي حاجة جديدة. لهذا كنقول لجميع المغاربة اللي شافوا هذا الفيديو يبارطاجيوه ويبعدوا من هاد الدويات هادو يشريوهم، ولا قدر الله إلا مرتي بمرض الزكام فغادي تستعمل الادويه الطبيعيه، تستعمل مخينزه، عندك العسل والحامض، وخلي الجسم ديالك يقاوم باش المناعه ديالك تقوى. في الدول المتقدمه بحال دابا كندا، هادشي اللي كنعرف انا كنهضر عليه، ما كيعطيوكش الدواء ديال الزكام ولا هذا، الا كيعطيك واحد الكينات عا كتخفف عليك الم الراس، وهي كينه خفيفه جدا، وما كيعطيوك لا هذيك احنا كنشريو قوه الكينات بمجرد ما كتمرض، وهذا عيب فينا خصنا نصلحوه، وهذه هي المناسبة باش نوعيو بها المواطنين. إخواني أخواتي ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو، تقيدوا معنا في القناة، وشكرا والسلام عليكم.